وبلا كثرة الوقوف في الكوزينة، دفعة واحدة اجي نحضروا سيجار بعجينة المسمن بلا ما تبقاي تصايبي بالوحيدة بالوحيدة. هادو حضريهم دفعة واحدة وتهناي بعجينة المسمن اللي كتجي رائعة، كتجي هشيشة ومقرمشة. اما الحشوة تجي لذيذة ما تشبعوش منها. تبعوا معايا الفيديو للاخير باش تعرفوا على المكونات وكذلك طريقة التحضير، وندوزوا على بركة الله وفرجة ممتعة. اذا على بركه الله عندي في قصريه اولا في عجانه عندي 5 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض، وعندي كاس ديال الدقيق القمح اولا دقيق الفينو القمح الصلب الناعم جدا. انا درت هنا الدقيق ديال القمح. وعندي من الملح على حسب الذوق معلقه صغيره عامره، وعندي تقريبا 2 معالق كبار ديال الخل. كتجينا العجينه ديال المسمن هشيشه وفي هذيك القرماشه. وكنعجنو بالماء، الا كان الجو بارد فعجنو بالماء دافي، الا كان الجو سخون فكتعجنوا بالماء عادي جدا. صافي كنعجنوها، كنديوها ونجيبوها هكا. الا درتوها عجنتوها على اتساع فما كتحتاجوش تدلكوها بزاف، غير كتجمعوها وديروها في بلاستيكه. الا بغيتو تخدموا بها ديك الساعه فكتدلكوها شويه، كدهنوها بالزيت وكديروها في ميكا وكتخليوها ترتاح. وندوزو نحضروا الحشوه. عندي هنايا بصله كبيره، فلفله حمراء، فلفله خضراء، وعندي شويه الفلفله الصفراء وحمراء كانوا عندي في المجمد، وعندي الدجاج، صدر ديال الدجاج اللي طحنته في الهاشوار. درت القليل من الزيت والملح لديك البصله والفلافل وغادي نديهم على النار. وجانبا عندي كسرونه غليت فيها الماء، غادي ندير فيها 2 ديال مربعات ديال الشعريه الصينيه، وغادي ندير ليها القليل من الملح. عندي هنايا في التوابل عندي سكينجبير، شويه ديال السودانيه اولا الابزار، شويه ديال التحميره. عندي توابل ديال الدجاج اولا الشاورما اولا ديال الحوت اللي عندكم، معلقه صغيره ديال الهريسه باش كتجينا هاد الحشوه بنينه. صافي كنضيفهم البصل والفلافل وكنخليهم يتشحروا. من بعد غادي نضيف ليهم داك الصدر ديال الدجاج اللي طحنت اولا كتقطعوه رقيق. كنحاول هكا نفتو مزيان بهاد الملعقه الخشبيه باش كيتفتت وكيولي رقيق، ما يبقاش لينا متكتل. تبقاو هكا تمعسوا فيه حتى كيولي بهاد الشكل هذا. في الاخير غادي نضيف واحد الحبه ديال القرعه خضراء اللي حكيتها رقيقه. والحشوه دائما كتبقى اختياريه ليكم، ديروا اللي كتفضلوا، تقدروا ديروا حتى خيزو محكوك. صافي في الاخير ملي كيطيب ليا الدجاج والبصل وكل شيء غادي نضيف الشعريه الصينيه من بعد ما صفيتها وقطعتها. وغادي نضيف كذلك الزيتون مقطع مقرب، وضفت ليه ضفت في الاخير صوص صوجا تقريبا دوك 2 معالق كبار حتى ل3. هاد الحشوه هذه ضروري تكون هكا رقيقه، كلشي يكون فيها رقيق باش في التعمار تجينا سهله ما تقطعش لينا العجينه. صافي هنا العجينه ديالتي من بعد ما ارتاحت تبارك الله، شوف كيفاش كتولي واحد العجينه اللي زوينه، كتجي لينه مطاطيه. غير حاولوا ما تخليوش العجينه ديالتكم خفيفه باش ما تمحلكمش في الخدمه. صافي هنا استعنت بالقليل من الزيت وقسمتها على 2 كويرات. نستعن بالقليل من الزيت وغادي نحاول نقرصها مزيان، والكره الاخرى غادي نديرها في بلاستيكه باش نلقاها مرتاحه وتعاونني في الخدمه. غادي نقرصها مزيان مزيان على شكل مسمنه اللي كبيره. نحاول نورقها مزيان، راه ما كنكثرش انا الزيت. وفي الوسط كندير الزبده، كندوب شويه ديال الزبده وكنديرها في الوسط. ما كتشوفوا الزبده كنديرها غير في الوسط، ما كنورقش بها المسمن كامل. صافي وكنلف بهذه الطريقه هذه. كنظن راه الفيديو يعني شارح نفسه اكثر من الهضره. وشوفوا معايا العجينه كيفاش كتجي زوينه، ما كتقطع ما والو، كتجي كلها فقاعات، كتجي واحد العجينه اللي ناجحه. صافي وكنحاول نطوي بهذا الشكل هذا وكنلفو بحال الطريقه ديال المسمن عادي جدا. صافي وبنفس الطريقه غادي نخدم القرصه الاخرى باش ما نطولش عليكم الفيديو. يعني بنفس الطريقه غادي نورقها. صافي هنا بغيت غير نوريكم ملي كنخليوها ترتاح في الميكا راها كتعاوننا ودغيا كتمشي معانا. يعني بنفس الطريقه
صراحة هاد السيجار بعجينة المسمن كيتحضر يعني في واحد الوقت اللي وجيز، ما كياخدش معنا وقت اللي كتير. كنحضروه يعني دفعة واحدة. صافي غادي نجيب المسمنه الاولى، غادي نلقاها ارتاحت حتى هي درتها في الميكا. غادي نلقاها، شوفوا معايا راها ارتاحت وكتعاونني دغيا، كتمشي معايا في الخدمه دغيا كتقرص. وغادي نحاول نعطيها واحد الشكل اللي مربع اللي كبير كيف ما كتشوفوا. وما تنسونيش الا وصلتوا معايا لهنا ومازال ما درتوا لايك، فديروا داك اللايك، ما خاسرين والو، التشجيع فقط. دائما كتنساو ليا اللايك، حتى التفاعل قلال في القناه. فشاركوا هذا الفيديو، ما تخليوش عندكم باش تعمل فائده على الجميع. صافي من بعد ما قرصتها بهذا الشكل هذا، غادي نجيب الحشوه من بعد ما بردات وغادي نحاول نوزعها بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا في الفيديو. يعني كل مسمنه غادي نخرج منها 12 سيجار. في المجموع غادي نتحصل على 24 سيجار اللي كيتحضروا دفعه واحده. صافي وغنقطعهم هكا مربعات، وغادي نحاول نشرط بهاد الجراره ديال البيتزا اولا بالسكين. من الافضل الجراره كتجي عمليه. انا درت معكم جوج ديال الاشكال. في هذاك الشكل الاول درتو هكا مائل، وفي هذا المربع الثاني يعني المسمنه الثانيه غادي نحاول نديرو هكا واقف. يعني ديك التشريطه اللي درت بالجراره غادي نديرها واقفه، وانتم كتختاروا اللي بغيتو. انا صراحه فضلت هاد الثانيه هكا كنشرطها واقفه، جاتني حسن. وانتم كديروا الشكل اللي عجبكم غير للتزيين فقط، باش كيجيونا هذوك الشريطات باينين. صافي كنلف بهذه الطريقه هذه، نستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي السيجار ديالي كامل. وغادي ندهنهم بيضه كامله خلطها مع شويه ديال صوص صوجا. نرش عليها البافو. في هذا الاثناء الفران ديالي راه سخون، ضروري الفران يكون سخون. ملي كنحضروا دائما شي وصفه بعجينه ديال المسمن اولا بشي مورقه، الفران ضروري يكون سخون مزيان. ديك 10 دقائق كنكونوا مجهدين العافيه في الاول، عاد كنقصوا ليه يطيبوا على خاطرهم. صافي هنا من بعد ما طابوا وتحمروا خدوا داك اللون الذهبي. هنا الاضاءه ما عطاتهمش حقهم صراحه، جات مع وقيته ديال المغرب تكون الاضاءه شويه ناقصه. المهم هذا هو الشكل ديالهم، راه كيجيو مقرمشين وكيجيو بنانين صراحه. غير جربوهم وسجلوا الوصفه عندكم. هذه الطاوه الثانيه حتى هي شاركتها معكم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الى الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير القليل. وما تخرجوا حتى ديروا داك لايك الى عجبكم بطبيعه الحال، وشاركوا الوصفه ما تخليوهاش عندكم. وبسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.